السلام عليكم جميعا، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ تنتمنى ان شاء الله يا ربي تكونوا كاملين على خير وبخير، وتكون الامور ديالكم كاملين على تمام الاحوال. هاد النهار الفتيات جبت لكم واحد les cookies اللي يعني غزالين واقتصاديين بمناسبة الدخول المدرسي، نصاوبوهم lunch box ديال وليداتنا يديوهم معاهم للمدرسه. يعني بلا ما نشريو الفتيات الكوكيز نصاوبوه في الدار من الاحسن. ما نحتاجوش الفتيات لا زبدة لا حليب لا قوة البيض لا قوة الطحين لا والو. الفتيات غنحتاجو مقادير اليوم اقتصاديين وبساط. ندوزو دابا الفتيات الطريقة ديال العمل. غنحتاجو بيضة واحده، كاس د العنبه عامر ديال السكر، وغنحتاجو sachet ديال ال vanille. الكاس الفتيات اللي عبرت به السكر هو اللي غنعبر به الطحين، هو اللي غنعبر به البقية ديال المقادير. غنخلط كلشي بهذه الطريقة ديال الفتيات. من بعد نزيد 100 مليلتر ديال الزيت. هانتوما كنخلط لجميع الفتيات، تنخلط كاع العناصر ديالي مزيان بهذه الطريقة هذه حتى تيتجانس لينا السكر مع البيضة مع الزيت. وكي قلت لكم الفتيات الكاس اللي عبرت به السكر هو اللي نعبر به الزيت ونعبر به يعني البقية ديال المقادير. صافي حتى تشوفوا معايا هذا هو القوام اللي خصنا نحصلوا عليه. غادي نزيدو جوج معلقات كبار ديال بودره الكاكاو، ونخلط المقادير ديالي كاملين حتى يتجانس لينا يعني بودره الكاكاو مع البقية ديال المقادير. صافي نخلط بهذه الطريقة الفتيات. ما نحتاجو لا دليك، ما غاديش نخليو يعني عفوا العجين ديالنا تخمر لا حتى شي حاجة، يعني sur place منين نخدموها نطيبوها. فيعني كيجيو واحد الكوكيز اللي هما غزالين ومشققين وتيجيو رطب الفتيات فتيين. وهاد يعني هاد الكوكيز هادو الفتيات ما كيطلبوش منا وقت كثير، فيعني في قل من 5 دقائق يمكن لكم توجدوها. غادي نحتاجو الفتيات كاس عامر ديال نشا الذرة مايزينا الفتيات. هانتوما غنحتاجو كاس ديال مايزينا الفتيات او النشا، وغادي نخلط يعني العناصر ديالي كاملين مزيان، وغادي نزيد خمارة واحدة. فمن بعد ما غادي نضيف الفتيات الخماره الحمراء ديالي، فصافي غادي نضيف كاس عامر ديال الطحينه الفتيات، يعني غادي نضيف كاس ديال الدقيق الابيض. فصافي هادو هما العناصر يعني اولا المكونات اللي حنا يعني مطلوبين لنا في هاد الكوكيز هادو. كي قلت لكم واحد المقادير اللي هما يعني بساط وفي المتناول واي واحد يمكن له يصاوبهم. فيعني فهاد les cookies كيجيو des cookies اللي هما اقتصاديين، فمن الاحسن يعني نصاوبوهم في الدار نقيقين لوليداتنا. كي قلت لكم يعني مع دابا المناسبة ديال الدخول المدرسي فهما يعني pratique الفتيات يمكن لينا نوجدوهم، تيتوجدوا يعني في اسرع وقت، فنوجدوهم لوليداتنا وتيجيو بنان في نفس الوقت. الفتيات كي قلت لكم كيجيو بنان لواحد الدرجة خطيرة. صافي هنا غادي نستخدم يديا الفتيات. يعني القوام ديال العجين خصو يكون قاصح البنات. كي غادي تشوفوا معايا هنا في la vidéo غادي نبدا نخلط الطحين ديالي مزيان حتى يتجانس ليا مع باقي العناصر. نخلط كلشي مزيان بهذه الطريقة هذه، فيعني ما نحتاجو لا ندلكو لا حتى شي حاجة، يعني كنخلط غير بالراس ديال الصبعان ديال يدي الفتيات. صافي ها نتوما شوفوا معايا القوام كي كيجي. صافي من بعد الفتيات غادي نشد اللاطه ديالي، غادي نحط يعني ورق الطبخ او لا عندكم هانتوما شوفوا معايا القوام ديال العجين كيفاش يعني كيجي. هنا الفتيات غادي نزيد رقائق ديال الشكلاط، فيمكن لكم تزيدوا اي حاجة متوفرة عندكم في الدار، يعني مكسرات اولا الشوكولا اللي كان متوفر يمكن لكم تزيدوه. انا زدت هنايا شكلاط هكايا يعني في الوان مختلفة بيضاء وكحله. صافي وخلطت هاد الرقائق ديال الشكلاطه الفتيات مع العجين ديالي مزيان. صافي البنات هنا غادي نحتاج اللاطه يعني ندير فيها ورق الطبخ، وغادي نشكل يعني كويرات اللي غادي يكونوا في حجم اللي هو يعني متساوي. نحاولوا ما امكن اننا نجيبوا يعني الشكل هكايا ديال الكاطوه تكون متساوية. صافي وكندور هكا كويره الفتيات، وكنحاول انني نبسطها شوية ما نبركش عليها بزاف، ولكن نبسطها بهذه الطريقة هذه اللي موضحة في la vidéo. صافي هنا الفتيات غادي نكمل البقية ديال العجين بنفس الطريقة. صافي من بعد الفتيات ما غادي نكمل كي قلت لكم البقية ديال العجين ديالي. غادي ندخلو يعني الفرن اللي يكون يعني مسخن من قبل، فرن اللي تكون يعني درجه الحرارة ديالو 180 درجه، ونشعل عليها الفتيات من التحت يعني باش ما تحرقش لينا الكاطويه ديالنا، الكوكيز عفوا الكاطويه. المهم الفتيات كندخلو يعني الكاطو ديالنا يطيب. الكاطو الفتيات تياخذ لينا 12 دقيقة باش يطيب لنا في الفرن، فيعني دغيا دغيا كيطيب الفتيات وكيوجد. فيعني ما بين الطياب ديالو والتوجاد ديالو الفتيات تياخذ لينا 17 حتى 18 دقيقة. فهذه كانت هي الوصفة ديالنا الفتيات، وصفه كي قلت لكم اقتصادية وسهلة وفي المتناول، اي واحد يمكن له يصاوبها. فهنا الفتيات غادي نكونوا وصلنا للنهاية ديال la vidéo. هنا فتيات منين طابوا لنا الكاطو ديالنا وخرجناه، فهو تيجي بحال هكا رائع وهشيش. انا كنت زيت وحده كليتها البنات. هنا الفتيات غادي نقول لكم بالسلامة ونتلاقاو ان شاء الله في la vidéo الجاي. وما تنساوش الفتيات دعموني وتشتركوا في القناة وديروا j'aime وشي commentaire زوين بحالكم البنات، فضلا وليس امرا. يلا البنات نخليكم مع la vidéo، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو واحد اخر. سلامه.